الو. الو. لا هلا ولا مرحبا بك. ام العيال، شلونك؟ الو. احكي على السريع. سريع، مسدود، اطلع على القناه. على السريع. شلونك؟ قلت لك اطلع لي، اطلع لي على السريع، احكي ايش عندك. مسدود السريع مسدود، خالي سيطرة. شكو النوبة هاي يوميتي لامة شوالاتك وزعلانة راح البيت اهلك. اي طبعا، من ورا سوالف امك، غير حضرة جنابك. صدق كذب؟ كاليميرو انت بس تزعلين، كاليميرو كاليميرو انت. والله مو الي هذا الحكي توجه لي، اوجه لي يا والدتك. يا والدتي انت قور شقور امي من يوم اللي تزوجنا لليوم، يا امك يا امك يا امك يا امك، يعني اسمها ما ينزل من لسانك. انت شنو انت؟ كاليميرو بس لا تزعلين. أنت قابل انا عندي عداوه وياها؟ عندك عداوه؟ بس دون انا وياها قابل. لا. اذا هي حيه وتكسر وراي، تدور تكون مثل الثعابين، تطلع اياها من جوالها. حيه. كان يمها حواليها. حيه وتدور، ما عندها شغل وعمل المره، بس تدور وراك انت، مو؟ إي طبعا تدور وراي. شكو اللي صار؟ مش كبرها هسه يا أخي، تقعد تسكت. شكو اللي صار؟ اطلعي لي بالنظيف، طلعي لي بالاثنين. شنو هو قبل انا شو اسوي لها؟ غير كل شغلات مال البيت، اكو غيرها؟ تسوي لي عليها مشاكل، وكل مره تسكر مشكله اكبر من راسها واطلع. اخر مره بعد تعبت، لميت شويلاتي وطلعت، بعد كافي لين انا وصلت حدين. شنو؟ تعبت ترى. بس وقف وقف وقف. شنو؟ شويلاتي. الصوت كان يقطع، شنو؟ قلت خلي البس شويلاتي واطلع، تعبت وبيتية ثاني من عندها، يعني من ناس اروح لحد ما انام انا بس درمه درمه. اكو ايش إيه؟ شنو، بس أنا بس صبري صبري، لوك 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 لوك، صبري. ايش لميتي؟ ايش لميتي؟ شويلاتي. يعني غرابة، يعني شنو اللي احكي بالفصحى؟ يا للماما جابته هيك واحد قطيه بس وتضحك. انت محل مشكلتي جاي قاعد يشعل النار بيا ازاي؟ اسمعي. شو اسمه؟ بس اسمع، هدي. ايش؟ اي يلا. انت ام العيال وتعرفين عزيزه مالتي وشريكه حياتي. اي الصبح. سمعي ماما، سمعي. يلا اسمع، انت بخابري قاعد تضحك. بس سمعي، مو تقولي الصبح. طيب البيئة. بس سمعي سمعي، اعطيني مجال. يلا احكي. حكايتين ماكو غيرهن. اي والله، شنو هي؟ وذني تنفذيهن غصبا عليك. اي والله، خل اشوف شنو نفسهن بالله. لين انا رجال. وانا العصمه بيدي والله. وانا اللي اتحكم فيه. بس وقف. مو اللي اتحكم. ايش تضحك من joystick مال Play 4 انت؟ صبري صبري، دا احكي، صبري صبري. يلا. هذول اهلي، غصبا عليك، غصبا غصبا غصبا. يعني هاي عدنا ثلاث مرات وإنه تقول علي ماكو شيء ترى غصبا باعي. نسويه. غصبا عليك هذول لا، أهلي. لا. اسمعي اسمعي ماما. يلا. غصبا عليك هذول اهلي، وهذولي هم اللي سووني وكبروني، ولو ما هم انت ما تشوفين نتزوج وهسه عندنا ثلاث جهال، تمام؟ ونعم بالله. اسمعي، الما بي، اسمعي اسمعي، لوك لوك، اسمعي، الما بي خير باهله ما بي خير بنفسه ولا حتى بمرته، وغصبا عليك امي هي ام البيت، فهمتي لو لا؟ لا والله، العصمه بيدي يعني، امك شنو؟ شنو؟ العصمه بيدي انا، وانا اللي اتحكم، وانا اللي امر وانهي. ماكو هيك شيء. امك شنو؟ ماكو، لا. امك تقعد تركز. دورها خلاص. ماكو دورها خلاص، شنو شنو؟ لا خلاص، شنو؟ ماكو ده، مثل مسرحيه احنا؟ لو مسلسل عالم ست وهيبه. بعديها كبرت صارت واحد يداريها لو تدور وراي المشاكل، هي كافيه، اقول لها اقعدي وسكتي، انا اللي اسوي كل اللوازم والشغلات هاي، تقولي لا لا تسكتي ولا تروح البيت. اي اوكي ام البيت، انا عيني وراسي. ماكو ام العيال عيني. غصبا عليك ذول اهلي، وغصبا عليك هم اللي حكايتهم تمشي، راضيه لو ما راضيه؟ لا طبعا ما راضيه، العصمه بيدي، وانا اللي امر ولا انهي. لا لا حبي، لازم ترضين. لا. حبي. لا لا ما حبي. لا. بس سمعيني سمعيني. يلا يلا دا اسمعك هسه. انت شو عندك؟ انت ام العيال والبيت هذا بيتك، هاي ايش بيش؟ انت هم ما تعرفين شلون تدارين امورك. بابا. والله انت قاعد ارفع ارفع وقفي. باعي، انت غير هو صعدت ونزلني. اقول لك انت غير هو كل شيء بيدك، هاي ايش بيك؟